حازم مش عارف الافيه ولا ايه؟ صباح الفل. هو حازم بسيوني شفتش فيلم؟ لا شفته طبعا. ايوه جميل قوي من ساعه ما طلعوا معقدني ليه بجد ده اسمه لطيف يعني الافيه كله بقى برضه كان لطيف. حازم ايه ده يعني مش انا بس اللي بقول كده لا صح؟ مش كله. طب انت انا بس انا طبعا. حابه. قول لي بقى حضرتك اكيد مامتك دعالك وانت نازل مش كده؟ الحمد لله. لا هي دعت لك النهارده بقلب، دعت لك جامد مش كده؟ ومراتي كمان دعيالي. لا اكيد الدعوه دي دعوه امك مش دعوه مراتك. تمام مراتي دعيالي بس لو عارفه ان الدعوه هترشق قوي كده واركب معاك انت على الصبح ما كانتش دعت. لا مش قصدي يا فندم والله مش عشان شفتني مش عشان اتشرفت برؤيايا لا علشان خاطر طبعا النهارده اليوم ايه؟ انكار الذات واضح قوي. لا دي نرجسيه عشان النهارده اليوم اللي تمينا فيه 10 سنين شغل في مصر ما شاء الله. فاحنا النهارده بنوزع هدايا والله جديده رائعه لطيفه جيده من نوعها مش طبيعيه. وانت لازم تتكلمي كده؟ انا بحب اتكلم بايدي عادي كده يعني تتكلمي زي الناس عاديه. ما اقدرش انا بحب اتكلم بكل حواسي. والله حضرتك عندك مشكله مع حواسي مش فاهمه. ده نهار جميل باين. ده نهار جميل. ايوه طبعا نهار ليله. المهم ايه بقى؟ خليني حضرتك بتقاطعني كتير قوي. لا اتفضلي. لا حضرتك بتنط في كلامي مش انا فاهمه. ما بنطش ولا حاجه. اوكي فدلوقتي احنا هنعمل هديه سبيشال كده عشان خاطر مين؟ حازم ايوه اوكي ايه هديه متفصله على المقاس والله. بالملي بالمظبوط. استنى هفاجئك هبهرك مسهل. بجد هبهرك جامد. نفسي حد يفاجئني. ده انا جامد. نشوف. استنى بس هخرعك. اخرع منين؟ من هنا يعني مش مفلحين يعني؟ مالهم مفلحين؟ بس اخرعك دي ما كلمه ماتت اصلا من زمان. صباح الفل يا نجمة. صباح الفل يا عاطف. أخبارك إيه؟ الحمد لله. اخبارك انت ايه؟ الحمد لله يا نجمة زي الفل أمورين. بص بقى انا عايزه 2 متر ونص لا خليهم 3 متر ونص عشان استاذ عريض شويه ستراس مهرهر. ماشي. وعايزه 4 متر كشمير بتاع الامامير. ماشي. وما تنساش نص متر دمور علشان الاستاذ يبان امور. تمام غالي عليك قوي. ايوه وعايزين برضو كده شويه ساتان عشان حلو كله يبان. ده لمين ده؟ اوكي ده كمان عليه غالي قوي. امال يا نجمة تعدي عليها طب في المخزن تاخديهم؟ انا قريبه جدا من المخزن. ماشي يا نجمة. اوكي تشاو. ده ايه ده بقى اللي انت قلت عليه؟ انا بقول لك بقى خليها مفاجاه دي هديه هتتفصل تفصيل مخصوص فصل علشانك. اوعى يا ولد. فصل اه ما شاء الله. ده حلوه الشقه دي طبعا. اوف لا خلاص كده مش هلحق اقول له بجد. قلت له ايه تاني؟ مش اصله خلاص ظهر. ايه انا قلت لك ايه في يا حازم مالك؟ كفايه اللي حازم انت واضح عليا قوي يعني. خلاص اقول لك ايه يا حازم بيه يعني. هلو على التوفه. أخبارك إيه؟ انا نسيت اقول لك على حاجه. إيه؟ نسيت اقول لك تجيب البطانه الملويه بتاعت العمله الطريه. جبت لك بقى حتة قماش الاستراس مهرة اللي حضرتك طلبتيها أهو. مش ممكن. حاجة بقى بسم الله ما شاء الله. افرد مش كده ممكن. دراعك. ده مين ده يا حبيبي؟ افرد له ايدك كده. افرد بس افرد له ايدك. ايدك. استنى بس مين ده؟ إيه ده راجل. ده مش راجل. هتحط ايدك ده لا. ولا انا هينفع برضو حرام. والله انت بتلمس رجاله؟ طب أنا قيسه إزاي ده؟ هو ايه ده هات اصلا؟ انت قصادي كده هات انت قصادي وانا وانت قصادك. كده؟ يلا تعالى هات كده وشك. كده قد ايه؟ في يا ستي في ايه؟ هقول لك هتبقى حلوة عليكي. ايه هو ايه اللي حلو عليا يا عم؟ هنلفها استنى براوليه كده. كده ايه براوليه. يا عم هو انا هندي؟ براولين. مش هندي لا. امال ايه ده؟ انت هندي بجد؟ هندي مين اللي؟ يخرب بيتك طب استنى اجنبي كده. مش ممكن. استنى. شغلنا هيوصل بلاد بره. فين يا عم الضحكة؟ ايه عندك ده بس فيه؟ على الصبح انت مش صغير عشان تعمل كده. انت عندك فيه شكلك ما يجيبش غير عندك حمار مش فيه. والله حمار. طب اقول لك طب هات صباعك. يا عم انت في ايه يا عم انت على الصبح؟ انت مين هات انت؟ مين صباعك. ده انت ركبتيه زي معايا ده خلاص اصلا؟ بلاش دي هات بلاش التاني. دي. ده عاطف عاطف مين عاطف؟ المساعد بتاعي. وريني كده. هات دي التاني. تبقى حلوة دي قوي. ايه اللي دي مفصلها له جلابية. دي نعملها له كوفية. يقعد بيها على الزراعية. حطها على رقبتك في ايه يا حازم مش كده. حازم ايه اللي انت خدت في ايه؟
يعني ايه انا ده ايه؟ حازم والله انا بسيوني بسيون ما شاء الله عليك، ده أيوة انتوا الظرف اللي ده انتوا ما شاء الله عليكم ظرف. بجد عايزين كل الناس نفصله بتقول علينا جلابية. كده. بيقولوا علينا تيمون وبومب، عارف ليه؟ عشان دمنا خفيف موت. اه مش طبيعيين. مين ايوه ضحك عليكم وقال لكم كده؟ بقول لك ايه يا نجمه ده بقى نعم. ما بقول لك ايه ما ما تتعبناش. تعبناش. بقول لك ايه ده شكله مش عايز حاجه، هاتي كده القماش. ايوه لا بص لا بقى. لا لا هيشتري والله. طب ايه طيب سوري، تفصيل هديه. والله اه وايه اللي التفصيل بس. ايوه بجد. بقول لك اي ايه تلبيسه خد وخلاص. القماش بتاعك هو انت اهو. فاكر ايه؟ خد يا انت عم. عارف انا اخر فستان فصلته للبنت جاكلين بتاعت دراي كلين طارق بيه ازاي؟ اه انت عارف؟ لا ما اعرفش. انت بتقفوا ليه يا جماعه؟ الناس اللي بتقف فجاه دي. خلي بالك بس انت مضطرين، انت عماله تبصي لي انا انا احب البس في العربيات طول ما انا ماشيه، حضرتك ركز في اللي انت ليك فيه مش في اللي مالكش قدامك فيه. انت ايه اللي مالكش فيها؟ ما انا راكب معاك. ايه ده عريض قوي. يا عم في يا عم انت مالك؟ ما انا قلت لك هات 4 متر ونص. طب ما انا جايب له اهو. ما يكفوش باين صح؟ لفحوا استنى كده لفحوا حطها كده على كتفك. هو انتوا لفحوا عصابه بيها. بقى ولا ايه على الصبح؟ انا عايز افهم ده يعني منظر انتوا مين عصابة. اصلا؟ ما اخفى دلوقتي مش يا نجمه بالشكل. ده باين عليه عليك مش يا حازم. هينفعني. لا ما مش بالشكل باين عليه مش دلوقتي. هينفعني. امسك حازم بقى انت القماش اهو بتاعك. اتفضل بتاعك ده. خلاص ما ترغيش كتير. التفصيل بس الهديه، انما القماش تدفع لا ثمنه. وما رغيش. ادفع له قماش. ليه يا عم قماشك انت وبتاع اللي انت ما جاي ترميش ده؟ انت النعمة. تاخد قماشنا كده؟ يا عم ايه قماشك ما دي؟ ترميش القماش النعمه. ده احنا غالي علينا يعني. انا مالي غالي ولا رخيص؟ انا مالي وانا عايزه اصلا. يعني ايه غالي انت ولا هتوصليني ولا انزل؟ انت بتزعلي؟ انا آه. ما حدش يزعلي غير جوزي. يا سلام. امسك. هو فين جوزك ده اصلا اللي سايبك كده؟ لسه ما اعرفش هقابله امتى. والله. ايوه لسه ما اعرفش اتجوز اه امتى. جوزك المستقبلي. ايوه عرفت ازاي؟ انت معانا في الخط دمه خفيف زينا يا عاطف. لا يا حبيبي جوزها موجود بس مش هاخد يا امسك. عم ينفع انت يا عم حد اسمه عاطف؟ ده انت عاطف. امسك بقول لك ايه؟ عاطف انا يا نفسي حازم. يا عاطف. يا ايه ده يا حازم. عاطف؟ خد يا حازم. له ايه ده يا عاطف؟ حازم انت رداحه؟ يا بنت انت منين اصلا؟ ايه الألفاظ بقول لك اللي ايه يا انت نجم؟ بتقوليها دي؟ انت بقول اللي لك ايه؟ بتردح والله. انت انا اللي رداحه بردح؟ والله. انت بتردح. ده مش هينفع معاه مزوره. من ايدك من ده ايدك. مش نافع معاه مزوره، ده عريض قوي. ما فيش. لا المزوره مش تنفع. هو بالوقايم كده بالوهم كده. يطلع له قد 5 6 شبار. يا ابني احنا لسه على الصبح، بالله عليك ما تخلينيش اقفل هقول لك يا معاك. نجمه. أيوة. لا رجعيني انا الورشه وخد بقى القماش ده. ادفع بقى حق لا القماش. رايح لا فين؟ لا يلا. ثواني عشان مش عايزه مشاكل انا كده. يلا انا مش عايزه مشاكل من آه. فضلك. هات حق يلا. القماش بكل هات حق القماش. اه ماشي ايه؟ هو تدبيسه وخلاص هو ولا انت ايه؟ ليه بتنط حق في الكلام القماش. إيدك يا عم، زي الجبنه زفت انت كده؟ ولا ليه حق عارف بتنط؟ انت ولا القماش. اسمك ايه؟ انا عايزه حق القماش بقول لك. حق القماش وانا خالص. راكب ولا عايزين انا مش بالعافيه؟ عايزه ازعق لك. يا سلام. انا مش عايزه اتهور. سعيد ايه؟ انا ممكن ازعق لك جامد والله. وصوتي يبقى عالي جدا جامد خالص. جامد. اسال عاطف. جامد حازم بالظبط كده. ده مش نافع معاه. انت اللي دمك سم بجد. والله. ايوه عشان احنا كنا بنضحك جامد. ايوه انت عارف انت دمك عامل زي ايه؟ زي الغرزه اللي عاوزه تترفي. والله ما انت ترزي فلازم تبقى في تيجي بتاع نحطه كده. تحت المكنه. ده مش نافع معاه، حتى مش عاوز يلضم معايا في الكلام. والله ايه ده؟ بقول لك ايه، ده انا اللي اتخنقت يشوفكوا منك. كده بس يقولوا يا عليكم ضراير. بس زراير. هات خد الفلوس. القماش اهو. هات الفلوس. است- الفلوس لا، يا لا. حرامي. ده مش يا حازم يا حرامي. ولا خد. حرامي القماش بتاعك. القماش بتاعك. هات بص هنا. القماش بتاعك. بص هنا. طب بص هنا بص هنا. ايه ده بقى على الصبح؟ دول الترزيه. عادي بس. هي بس